السلام عليكم. الزلف الاول اليوم ندير لكم مملحه، بعض الاخوات طلبوها مني. c'est des croissants نديرهم fourrés هكذا بشكشوكه. نتوما وذوق تاعكم واش تحبوا، حبيتوا ديروها ب viande hachée، ديروها بال poulet، واش تحبوا. قرب رمضان لهنا، غادي يعود لهنا الربح ان شاء الله. تخدم les croissants تنفوري شطوح ال poulet واحد شوية البصل بالفلفل، ان شاء الله تعجب. نروح المقادير. سعر 3 كيلات تاع الفرينة غدوه الفيرك تعجبن وزن مديس. ديروا 3 كيلات تاع فرينه، مغرفه ونص تاع عشاء هكذا تاع خميره تاع الخبز، عندي شوية ملح، شوية سكر، بيضة كاملة، ربع كاس تاع زيت الزيتون. انا درت زيت زيتون، نتوما ديروا زيت normal تحبوها، انا نحبها بزيت الزيتون. عندي حليب باش نطم العجينة، عندي paquet la levure. voilà انا شوفوا نبداو نديرو لها هكذا la forme ovale. شوفوها هكذا، لازم تجي هكذا ovale، هو en même temps عريضة هكذا من الطرف. ندير لها شوية la farce منا، شوية la farce، ما تروحوش للطرف sinon يخرج لكم هذاك الحشو. ندير شوية تاع الدجاج هكذا، شوية فرماج، شوفوا. ومن بعد ندير هكذا خطوط هكذا، ما تروحوش للفوق، لازم تخليوه هكذا 1 سنتيمتر منها، غير الوسط، في الوسط برك. شوفوا voilà. دوك نبدا نغلق، لازم نغلق مليح هنا، من بعد ندور. شوفوا من بعد ندورو هكذا. شوفوا شوفوها كيفاش جات. ومن بعد نديروها هكذا على شكل كرواسون. شوفوا انا نخليها، نديرها نخليها ترتاح، نديرها ومن بعد شوية نديرها la dorure، شوية تاع الجنجلان نطيبوها، بعد نشوفوها في طبق تقديم. les croissants تاعي راهم واجدين، شوفوا كيفاش جاو. انا قسمت لكم واحد هكذا، شوفوا الداخل راهم سخونين والله يجيو روعه. شوفوا كيفاش جاتني مليح رمضان. ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.